بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي طلبة وطالبات الصف الرابع الابتدائي، مرحبا بكم. خدنا الحصة الأولى درس الإسكندرية عروس البحر المتوسط، وعرفنا سبب تسمية الإسكندرية بعروس البحر المتوسط، وقلنا لأنها أجمل مدينة تطل على البحر الأبيض المتوسط، تتميز باعتدال جوها، ان جوها جميل معظم ايام السنه، وان فيها الكثير والكثير من المعالم الاثريه والفرعونيه واليونانيه والقبطيه والاسلاميه، ويتعامق فيها التاريخ مع الطبيعه، يعني الاثنين موجودين. عايزين سياحه ترفيهيه هنلاقي، عايزين سياحه ثقافيه هنلاقي، عايزين سياحه دينيه هنلاقي. يبقى بتتميز بان فيها معظم انواع السياحه، وان فيها معالم كتير. تعالوا نشوف اول معلم. قلنا بكار طار فوق بساط الريح، يعني كان جالس فوق بساط الريح وطار معه، وشاهدوا بعض اهم المعالم السياحيه في الاسكندريه. فقلنا طار بساط الريح وبكار جالسا فوقه، فراى من بعيد شاطئ البحر الابيض المتوسط. شايفين اول صوره؟ اول صوره قدامك ان شاطئ البحر الابيض المتوسط. يبقى ما البحر الذي تطل عليه مدينة الإسكندرية؟ البحر الأبيض المتوسط. وشاهد متحف الأحياء المائية. هو ده متحف الأحياء المائية. أعرف عنه إيه؟ نعرف عنه إن هو موجود في منطقة اسمها منطقة الأنفوشي بجوار القلعة، يعني قلعة قايتباي جنبها على طول متحف الأحياء المائية. اللي هيروح الإسكندرية ويزور قلعة قايتباي هيطلع منها يدخل على طول متحف الأحياء المائية. هو اسمعني بقى كويس، هو المتحف الوحيد الذي يحتوي على أحياء مائية حية في المحافظة. يعني أنت هتدخله هتلاقيه متقسم لصناديق كده، كل صندوق جواه أحياء مائية، سمك حي حقيقي قدامك، وفي حاجات تانية متحنطة. يعني هو في جزء لأسماك حقيقية حية، وفي جزء لحاجات تانية متحنطة. فهو المتحف الوحيد الذي يحتوي على أحياء مائية حية في المحافظة، وهو متحف صغير مساحته مش كبيرة، يضم عدة أنواع من أسماك وحيوانات البحر الأبيض المتوسط والبحر الأحمر، وأنواع أخرى تعيش في المياه العذبة كالنيل ونهر الامازون. يعني انت هتلاقي فيه اسماك مثلا مكتوب ان السمكه دي اسمها كذا، وبتعيش في المياه المالحه او بتعيش في المياه العذبه، ان هي مثلا اصلها من نهر النيل او توجد بكثره في نهر الامازون. وهتلاقي فيه اسماك كتير جدا. وهو يعتبر معرض ترفيهي وتثقيفي، يعني عايز تتفرج على حاجات جديده هتلاقي، عايز تاخد معلومات عن اسماك هتلاقي. وفيه معامل ومكتبه واحواض اسماك ونباتات بحريه. وكمان في المتحف ده نماذج من كائنات بحريه محنطه بتعيش في البحر الاحمر والابيض. وفي هيكل عظمي لحوت كبير، هنشوف صورته مع بعض. دي زي ما انت شايف كده، ده حوض سمك فيه انواع من الاسماك اللي بتعيش في البحر الاحمر او البحر الاحمر، وكل حوض بيبقى مكتوب عليه المعلومات بتاعه الاسماك اللي جواه. ده صورة الهيكل العظمي اللي موجود فيه لحوض كبير، طبعا ده متحنط. ماشي، شايفين دي برضو صور من الكائنات البحرية اللي موجودة فيه، بتبقى جوه أحواض. يبقى متحف الأحياء البحرية اللي في الإسكندرية موجود في منطقة اسمها منطقة الأنفوشي، هو بجوار القلعة. طبعا المعلومات دي انت ما انتش ملزم بيها، انا بديها لك عشان يبقى عندك معلومات عن الحاجة اللي بتذاكرها، مش عايزاك تحفظ من غير ما تكون فاهم. يبقى هو متحف يحتوي على أحياء مائية حية، وبه أيضا كائنات بحرية محنطة بتعيش في البحر الأحمر والأبيض. وفيه طبعا قلت لك هيكل عظمي لحوت كبير، شفنا صورته مع بعض. تمام كده؟ ده أول حاجة شاهدها بكار. طبعا ليه صور تانية كتير جدا، أنا جايبه لك بس نماذج لبعض الصور. قلعة قايتباي صورتها زي ما انت شايف اهي. قلعة قايتباي يعني ايه اصلا قلعة؟ قلعة يعني حصن منيع، حصن قوي كان بيتبنى زمان علشان يحمي المدينة من الأعداء. بما إن الإسكندرية بتتطل على شاطئ البحر الأبيض المتوسط، فكان دايما كانت، وبما إنها تتميز من موقع وقلنا فيها معالم كتير وفيها وجوها معتدل، فكانت دايما الناس بتوع زمان يعني بيبقوا عايزين يحتلوها.
فتم بناء القلعة في القرن 15 سنة 1477 ميلادية بأمر من السلطان الأشرف سيف الدين قايتباي. يبقى هو السلطان أو الحاكم اللي أمر ببنائها اسمه سيف الدين قايتباي. سيف الدين الأشرف سيف الدين قايتباي. عشان كده سميناها قلعة قايتباي. يبقى قلعة قايتباي نسبة إلى مين؟ السلطان الأشرف سيف الدين قايتباي. وكان الهدف من بنائها حماية مصر من توغل الإمبراطورية العثمانية، عشان نحمي مصر من الغزو عن طريق البحر. شكلها مربع، أخذ من شكل مربع، وبداخلها العديد من الغرف والأبراج التي كان يتم تخزين الأسلحة بداخلها. ده صور ليها من جوه. هي فعلا بناء قديم جدا وبناء أثري عريق وجميل جدا من جوه. اللي اكيد اللي راح الاسكندريه راح زار القلعه، وبعد ما خلص زياره القلعه دخل شاف متحف الاحياء المائيه. يبقى تم بنائها في القرن 15 بامر من السلطان الاشرف سيف الدين قايتباي، وكان الهدف حمايه مصر من توغل الامبراطوريه العثمانيه من جهه البحر. دي صوره تانية ليها. بعد كده قلنا شاهد ايضا المسرح الروماني. المسرح الروماني شايفين هو شكل المسرح فعلا، هو موجود في كوم الدكة في الإسكندرية، وهو أحد آثار العصر الروماني. من العصر الروماني. خلي بالك قلعة قايتباي من الآثار الإسلامية. قلعة قايتباي من الآثار الإسلامية، تمام؟ لكن المسرح الروماني من الآثار الرومانية. ما احنا قلنا الإسكندرية بتتميز بوجود الكثير والكثير من المعالم فيها، سواء بقى فرعونية أو يونانية أو قبطية أو إسلامية. يبقى المسرح الروماني في كوم الدكة، وهو أحد آثار العصر الروماني. تم إقامته في بداية القرن الرابع الميلادي، وتم اكتشافه بالصدفة أثناء إزالة التراب للبحث عن مقبرة الإسكندر الأكبر. كان العلماء الآثار بيبحثوا عن مقبرة الإسكندر الأكبر اللي هو مؤسس مدينة الإسكندرية، هي اسمها الإسكندرية نسبة إلى الإسكندر الأكبر. فكانوا بيبحثوا عن المقبرة بتاعته، وأثناء إزالة التراب للبحث عن المقبرة تم اكتشاف هذا المسرح. بيتكون من 13 صف. الصفوف اللي قدامنا دي لو عديناهم هنلاقيهم 13 صف مرقمة بأرقام وحروف يونانية لتنظيم عملية الجلوس عليها، بحيث إن الناس اللي كانت تروح تتفرج على عرض أو حاجة يبقى كل واحد عارف الرقم أو الكرسي اللي هيقعد عليه أو مكانه فين، زي ما موجود دلوقتي في المسارح. يبقى هو بيتكون من 13 صف مرقمة بأرقام وحروف يونانية لتنظيم عملية الجلوس. والمدرجات دي معمولة من الرخام، وبتتسع لحوالي 600 شخص. لحوالي 600 شخص. ده اللي هو المسرح الروماني. صورة تانية ليه أوضح أهي، شايفين؟ دي صورة تانية ليه، نرجع نبص عليه أهو أهو. اللي بعد كده المتحف الروماني، وهو أيضا أحد الآثار الرومانية، وبه العديد من الآثار الرومانية. المتحف الروماني، يبقى أنا عندي مسرح روماني ومتحف روماني من أهم الآثار التي شاهدها بكار. عندي كمان عمود السواري. هو ده عمود السواري. احنا قلنا شاهد عمود السواري. أيضا عمود السواري من المعالم الأثرية القديمة جدا في الإسكندرية. هو عمود روماني أثري يقع في مدينة الإسكندرية في مصر، ويعد من أشهر المعالم الأثرية فيها، ومصنوع من حجر الجرانيت الأحمر، ويعتبر أعلى نصب تذكاري في العالم. جسم العمود عبارة عن قطعة واحدة، زي ما انتم شايفين هو قطعة مكون من قطعة واحدة، وهو من الآثار أو المعالم الأثرية في مدينة الإسكندرية. معانا كمان شاهدة مكتبة الإسكندرية. مكتبة الإسكندرية. مكتبة الإسكندرية في البداية خالص أول ما اتبنت كانت أول مكتبة حكومية عامة عرفت في التاريخ،
وظلت أكبر مكتبات عصرها. أنشئت على يد خلفاء الإسكندر الأكبر. الناس اللي اجوا خلفاء الإسكندر الأكبر بعد وفاته أنشأوا هذه المكتبة، بس طبعا ما كانتش بالشكل ده، هو تم تطويرها بعد كده في العصور الحديثة وتم افتتاحها مرة أخرى. طبعا بتحتوي على الآلاف والآلاف والآلاف من الكتب في مختلف الحضارات، بها كتب الحضارتين الفرعونية والإغريقية. أنشئت منذ أكثر من 2000 عام، بس زي ما قلت لك ما كانتش بالشكل ده، هو بعد كده تم تطويرها وأصبحت بهذا الشكل. وهي طبعا من أكبر المكتبات الموجودة في مصر كلها. من جوه الصورة ليها أهي. طبعا ده صرح ثقافي كبير جدا مكتبة الإسكندرية. صورة أخرى. تمام. حمزة. حمزة. نعم يا مس. شفت نعم يا الصور؟ مس. نعم. شفت الصور؟ أيوه. طب تقدر تقول لي اسم معلم من المعالم التي شاهدها بكار؟ مش هات لي اسم أي حاجة هو شاهدها وهو على بساط الريح. هات لي أي حاجة شافها، أي حاجة رآها واحكي لنا عنها دلوقتي. حمزة. ألو معلش. اتفضل. بس المايك. هو شاف متحف الروماني. جميل، وإيه كمان؟ متحف الروماني أغلبه والمسرح الروماني. أحسنت، شكرا. طب عبد الرحمن كريم، هو متحف الأحياء المائية ده جواه إيه؟ متحف الأحياء المائية ده جواه إيه؟ جواه أسماك جواه أسماك. طب اللي حية ولا بيحتوي محنطة؟ إيه؟ حية أم محنطة؟ في حية وفي محنطة. في حية وفي محنطة، جميل. أمال الصورة اللي قدامنا دي صورة إيه؟ صورة الحوت. صورة هيكل عظمي لحوت صورة محنطة. أحسنت. هيكل العظمي بتاع الحوت. جميل، شكرا. طيب لو أنا سألت جايدة، جايدة دي صورة إيه يا جايدة؟ جايدة. أنا مش جيدة. أنا مش جيدة. أنا مش جيدة. إياد أنا آسفة. إياد دي صورة إيه يا إياد؟ ها. قلعة قايتباي. قلعة قايتباي. طيب قلعة قايتباي من الآثار الإسلامية ولا الفرعونية؟ الفرعونية. هي من الآثار الإسلامية، قلنا بناها بنيت بأمر من إسلامية. السلطان الأشرف سيف الدين قايتباي. شكرا يا إياد. طيب لو أنا سألت ريم القطان، دي صورة إيه يا ريم؟ المسرح الروماني. المسرح الروماني، شطورة. يعني هو من الآثار إيه؟ الإسلامية ولا الرومانية ولا الآثار الفرعونية؟ الرومانية. أحسنتي، شكرا شكرا. مس اسمي ريم تركان، مش ريم قطان. ماشي. وهبة. يلا يا وهبة، دي صورة إيه دي يا وهبة؟ صورة مكتبة اسكندرية. صورة مكتبة الإسكندرية، شاطر. طيب تقدر تقول لي صورة معلم من المعالم التي شاهدها بكار غير مكتبة الإسكندرية؟ حاجة تانية بكار رآها غير مكتبة الإسكندرية؟ أي شيء من الأشياء اللي احنا، أو أي معلم، أي مكان مشهور من الحاجات اللي احنا قلناها من شوية. أسهلها لك شوية أهي. اسمه إيه ده اللي أنا حاطة صورته؟ عمود السواري.
عمود السواري. شكرا يا وهبة. طيب نشوف بقى شيت الواجب مع بعض. ده شيت الواجب. ماذا قرأ بكار ومتى؟ اللي عارف الإجابة يتفضل بعد إذنكم يرفع إيده. ماذا قرأ بكار ومتى؟ قرأ بكار عن إيه؟ ماذا قرأ بكار ومتى؟ قرأ بكار عن مدينة. باسل، ماذا قرأ بكار؟ كتاب عن السياحة. لا ثواني، ده التاني بتاعت أهداه وعموم الكتابة. لكن قرأ بدرس الإسكندرية قرأ عن مدينة إيه؟ جديدة أم عريقة؟ أنا سمعها كويس. قرأ بكار عن مدينة جديدة أم مدينة عريقة؟ بتسألي كده ثاني؟ قرأ بكار عن مدينة جديدة يعني مدينة حديثة أم مدينة عريقة؟ مدينة مدينة عريقة. مدينة عريقة. بها معالم إيه؟ تعالوا نفكر بعض كده. بها معالم إيه؟ ها؟ كتاب صغير عن أثرية. كتاب صغير عن أثرية وفرعونية وقبطية وإسلامية، تمام، ويونانية. ومتى؟ بالأمس. ما السؤال الذي سأله بكار لبساط الريح؟ سأله سؤال حتى بساط الريح كده أجابه بثقة. ما السؤال الذي سأله بكار لبساط الريح؟ هل تعرف هذه المدينة يا بساط الريح؟ وبما أجابوا نعم أنا أعرفها إنها الإسكندرية. السؤال الثالث، ما اللقب الذي أطلق على الإسكندرية؟ طبعا قلنا عروس البحر الأبيض المتوسط، لأنها أجمل مدينة تطل على شاطئ البحر الأبيض المتوسط وجوها جميل، وبها العديد والعديد من المعالم الأثرية والفرعونية واليونانية والقبطية والإسلامية. اذكر اسم متحفين شاهدهما بكار في الإسكندرية. يلا مين يجاوب السؤال ده؟ عايزة اسم متحفين. متحف إيه ومتحف إيه؟ لسه قايلينهم من شوية. طاهر، هات لي اسم متحف شاهده بكار في الإسكندرية. مس أنا ممكن أجاوب؟ ثواني بس ندي لطاهر فرصة. طاهر، الو، هات لي اسم متحف شاهده بكار في الإسكندرية. اسم متحف شاهده بكار في الإسكندرية. متحف إيه؟ طاهر، متحف. هات لي اسم المتحف. متحف إيه؟ قلنا متحف إيه؟ متحف الأحياء إيه؟ متحف الأحياء المائية. متحف إيه تاني؟ ليان اتفضلي. يلا يا ليان. أيوة. متحف إيه تاني؟ هو شال في الأحياء المائية ومتحف كان اسمه متحف إيه؟ متحف الروماني. أحسنتي. ضع علامة صح أو خطأ. ضع علامة صح أو خطأ. فرح، مدينة الإسكندرية عروس البحر الأحمر. مدينة الإسكندرية عروس البحر الأحمر. صح أم خطأ؟ فرح، بس ينفع تقولي السؤال تاني؟ مدينة الإسكندرية عروس البحر الأحمر. صح أم خطأ؟ صح أم خطأ؟ شوف العنوان مكتوب فوق إيه؟ بص كان العنوان الإسكندرية عروس البحر الأبيض المتوسط. هو بقى بيسألني هي عروس البحر الأحمر صح أم خطأ؟
مس هو الشيت ده هنحله النهارده؟ ان شاء الله، بس نجاوب الاول مع بعض. طب خطأ. جاوب يا باسل، صح ام خطأ؟ ده مدينة الاسكندرية عروس البحر الأحمر. مدينة الإسكندرية عروسة البحر الأحمر. الأحمر. خطأ. خطأ طبعا، لأن المفروض إيه؟ عروس البحر الأبيض المتوسط. تمام؟ السؤال اللي بعده، السياحة العلاجية أن يأتي السائح للتنزه والاستمتاع. بلال، السياحة العلاجية أن يأتي السائح للتنزه والاستمتاع. يا مس. صح أم خطأ؟ السياحة العلاجية أن يأتي السائح للتنزه والاستمتاع. خطأ. خطأ طبعا، العلاجية أن يأتي للعلاج. السؤال اللي بعده، السياحة توفر فرص عمل لكثير من الشباب. معز، السياحة توفر فرص عمل لكثير من الشباب. صح أم خطأ؟ صح. آخر سؤال، السياحة بها معالم أثرية الإسكندرية بها معالم أثرية وتاريخية. هي فعلا فيها معالم؟ حمزة، صح أم خطأ؟ الإسكندرية بها معالم أثرية وتاريخية، صح أم خطأ؟ صح. قطعة طار بساط الريح وبكار جالسا فوقه فرأى من بعيد البحر الأبيض المتوسط ورأى قلعة قايتباي ومتحف الأحياء المائية. معنى رأى طبعا شاهد، جمع بحر بحور، مضاد فوق تحت. ماذا رأى بكار وهو جالس فوق بساط الريح؟ كما تفهم من العبارة السابقة لازم أجيب من العبارة، لازم ألتزم وأجيب من العبارة. تبقى رأى قلعة قايتباي والبحر الأبيض ومتحف الأحياء المائية. اذكر اسم مسرح شاهده بكار، طبعا مسرح الروماني. وآخر سؤال، كتابة الجزء الأول من الدرس من أول الدرس لحد نعم أعرفها إنها الإسكندرية. مش الفقرة كلها، مش الفقرة كلها، من الأول لحد بس نعم أعرفها إنها الإسكندرية، طبعا في كشكول الحصة والواجب. شكرا جريد 4.